عليكم في هذا الفيديو غادي نشوف واحد اكزومبل ديكزامان تاع 2019 2020 يعني اللي كان تاع العام اللي فات في السيسيون نورمال في الفاكولتي نتاع وجده. دونك ما غاديش نديرو لا بارتي تيوريك اللي فيها لي كيستيون تيوريك حيت راه ديجا هاد لي كيستيون يعني غادي تلقاهم في لا بارتي تيوريك اللي هو شابيتر 1 يعني كيما راهم غادي تلقاو لي ريبونس تاعهم مثلا لي بيناليتي هنا كيلكو سوا لوغناتيسيون دي شارج نون ديديكتيبل. غادي تلقى الاخر بلي كاين في لي بيناليتي كاين دي شارج اللي بارفوا كيكونوا ديديكتيبل فاش كيكون شي بيناليتي اونتر لي بيرسون عاديين ولا شي كليون وانت والكليون ديالك كله. مي الا كانت عندك مع الدوله شي حاجه شي بيناليتي مع الدوله ولا اخر كتكون نون ديديكتيبل. مثلا عاوتاني هنايا لي زومبيليزاسيون كيقول لك واش كلشي كيخضعوا للطو ديغريسيف. غادي في الكور كيكون كيقول لك فوالا اللي كيكونوا خاضعين للطو ديغريسيف واللي ما كيكونوش بحال مثلا فواتور دو توريزم اكسيتيرا. دونك حنا نمشيو نشوفوا لا بارتي ليكزرسيس 2 اللي فيها الاخر اللي فيها لياس ولا ليكزرسيس 3 اللي غادي نشوفوا فيه لا بارتي نتاع التي في. صراحه ليكزامان ما كانش صعيب كيلكو سوا الاخر. Quel est le sort fiscal de chacun des charges suivants? Justifiez brièvement vos réponses. عندنا غادي نشوفوا هاد الاخر ما قالولناش دير هي travail. Toutes les opérations ont été réglées par chèque sauf 5 et 6 en espèces. Le chiffre d'affaires pour toute fin utile est de 209 و 500 درهم hors taxe. دونك عطاونا الشيفر دافير عطاونا لي زوبيراسيون اللي كيكونوا اون اسبيس هما هاد لي دو ديرنيير. دونك غادي نشوفوا دابا ما قالوا لنا ديروا الطابلو نتاع ري انتيغراسيون ديديكسيون مي قالوا لنا غير يقولوا لنا يعني غير هكا جيستيفيكاسيون تاعهم واش غادي شارج اكسبتي ولا نو اكسبتي ولا كانت برودوي واش اكسبتي ولا نو اكسبتي اي جيستيفي فوت ريبونس. دونك نبداو بالاول حاجه عندنا فيرسمون دو طونتيام اوردينير de 15800 dirhams et de jetons de présence de 17500 au profit du directeur de l'entreprise. Donc حنا عندنا في هاد لي كا كيكون عندنا يا اما طونتيام اوردينير يا اما طونتيام سبيسيو يا اما جيتون دو بريزونس. عندنا دو اكسبتي وحده نو اكسبتي اللي ديجا شفناهم في لا بارتي دو كور انهم جيتون دو بريزونس ولا طونتيام سبيسيو ملي كتكون سبيسيو مثلا رياليزا واحد الشيفر دافير ولا رياليزا واحد ترافاي اللي يسحقوا الاخر كيكون داك طونتيام سبيسيو. مي طونتيام اوردينير نون اكسبتي. دونك شارج نون اكسبتي شنو غادي نديرو لها؟ غادي نمشيو هكا هنايا فوالا ليكزامان هنايا طونتيام اوردينير بارتي دو بينيفيس ديستريبيي انتردي دوبوي 2001. دونك دوبوي 2001 هاد طونتيام اوردينير ولات انتردي حيت هي واحد لابارتي من بينيفيس ديستريبيي. دونك شارج نون ديديكتيبل شنو كنديرو ري انتيغراسيون يعني نديرو ري انتيغري دو 15800 نتاع طونتيام اوردينير. وبالنسبه للدوزيام اللي هي جيتون دو بريزونس distribué au profit du directeur donc charge déductible rien à faire. هذه كتكون بحال واحد سيبليمون دو سالير. دونك جيتون دو بريزونس اكسبتي الاخرى نون اكسبتي دونك هذه اللي غادي نديرو ري انتيغراسيون هذه rien à faire فيها. شنو نشوفو دوزيام اوبيراسيون paiement des droits de douane sur importation des matières premières 70200 درهم et sur importation de matériel de production de 45700. الدغوا دو دوان شنو كيدير الاخر فاش كتجي الاخر راه كتكون انتغري في لو كو داشا نتاع داك الماتيريال ولا ديك الماتير بريمير ولا شي حاجه يعني كيكون واحد لي شارج لي لي لهذيك ليليمون اشوتي. حنا عندنا دو شوز الا كانت ديما دغوا دو دوان الا كانت لي شي اليمون ديال لاكتيف يعني ديال نتاع الايموبيليزاسيون ولا الاخر يعني اللي كيكون في البيلون دونك راه شارج نو اكسبتي. الا كانت لي لواحد لا شارج اللي هي نتاع لا كلاس 6 دونك لي شارج لي دروا دو دوان لي واحد ماتير بريمير ولا ماشي ماتير بروميير ولا مارشانديز ولا اكسيتيرا دونك راه اكسبتي. دونك هادشي اللي غادي نديرو هنايا في الريبونس. فوالا droit de douane sur matière première. Sur matière première 70200 correspond à une charge donc une charge déductible. Donc charge déductible rien à faire. يعني هاد الماتير بروميير هي واحد الشارج وحتى ديك droit de douane sur une charge donc une charge acceptée donc charge déductible rien à faire. بالنسبة للدروا دو douane sur immobilisation de matériel de production correspond à un élément d'actif. ملي كتكون ديك الدروا دو douane sur élément d'actif كتكون non accepté. دونك شارج نون ديديكتيبل 45700 درهم اغي انتيغري حيت دابا هادي ملي الاخر ما هنا دروا دو دوان كتدخل في الكود داشا ديال داك ليليمون داكتيف وداك ليليمون داكتيف فين كيكون عندنا الاخر كيكون عندنا في البيلون. وحنا شنو اللي كنشوفوا لي شارج دابا كنشوفوا لي شارج ولي برودوي تاع لا كلاس 6 ولا تاع لا كلاس 7 هما اللي كنشوفوا فيهم واش دي شارج ولا دي برودوي حيت هما اللي ليي لداك ليكزارسيس حيت عندنا سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس. دونك ها حنا درنا لوبيراسيون الزاوجه. ثالثه achat de marchandises comptabilisé en TTC pour un montant de 88200 درهم TVA récupérable de 20%. حنا عندنا achat de marchandises ملي كندير واحد l'achat de marchandises دونك راه كنريكيبيريو TVA
مي حنا شنو راهم قايلين لنا في هاد لوبيراسيون انهم كونطابيليزاوها تي تي سي. دونك بويسكو انت واحد الحاجه غادي تلاخر غادي تريكيبيريها حيت تي في راه ماشي شارج ريال، انت غير واحد الانترميديير كتخلص فاش كتشري وملي كتبيع للكليون ديالك ولا الاخر كتولي تخلص عليه ديك التي في. دونك ماشي شارج بالنسبه ليك، دونك راك ريكوبيرابل، دونك ما عندكش الحق انك تكونطابيليزيها. دونك هنا نورمالمون اشا دو مارشانديز تكون كونطابيليزي غير اور تاكس. دونك داكشي اللي غادي نجيو نديرو هنايا فوالا. achat de marchandises comptabilisé en TTC charge déductible alors que هي حنا عندنا هنايا comptabilisé en TTC alors que هي normalement ça تكون charge déductible en hors taxe hors TVA puisque la TVA est récupérable, donc réintégrer le montant de la TVA. Donc dès que le montant de la TVA اللي رانا دايرينو في comptabilisation نديرو réintégration باش انيلا حيت هو شارج نو اكسبتي. دونك باش كنانيليوه باش كنجبدو ديريكتومون المونطو ديال تي في من هذه في لوكا فاش كيكون عندنا 20% كنقسمو ديريكت داك المونطو تي تي سي اللي هو 88200 على 6 يخرج لك ديريكتومون المونطو ديال تي في بارتي دو لا تي في نون ديديكتيبل ا ريانتيغري. دونك هذا 14700 هو لا بارتي دو تي في نون ديديكتيبل ا ريانتيغري. هذا الكالكول نقدروا نخرجوا تي في بطريقه اخرى اللي كتنفعنا حتى فاش كيكون واحد لو طو اخر ولا peut être calculé avec la façon suivante. عندنا 88200 كنقسموا على 1 فاصله لو طو اللي عندنا، مثلا هنا عندنا 20% 1.2 اللي هي 20% غادي يعطينا المونطون اور تاكس. هذاك نضربوه في 20% اللي هو لو طو ديال التي في باش كيعطينا المونطون ديال التي في. فوالا ها حنا لقينا نفس لو طو. مثلا لو كانت عندنا التي في نتاع 14%، شنو على ما غادي نقسموه 88200 مقسوم على 1.14 لحقاش لو طو ديال التي في باش كنخرجوا المونطون اور تاكس كنقسموا على 1 لو مونطون لو طو ديال التي في باش كيخرج لنا المونطون اور تاكس نضربوه في لو طو نتاع التي في اللي هو 14% مثلا غادي يعطينا لو مونطون ديال التي في. دونك فوالا هذه هي الطريقه باش كنحسبوا هنايا الاخر ملي كنبغيو نجبدوا تي في نون ديديكتيبل اللي هي ريانتيغري. فوالا خصنا نديرو لا ريانتيغراسيون. achat de cadeaux publicitaires portant le logo de l'entreprise comptabilisé en hors taxe 250 unités à 67 درهم hors taxe l'unité pour un montant total de 16750. دونك حنا لي كادو بيبليسيتير باش كيكونوا اكسبتي خصنا نحترموا فيهم جوج نتاع الشروط، انه يكون يعني فيه سميه ولا اللوغو ولا الاخر نتاع لونتربريز، ويكون نو ديباس با البلافون اللي هو 100 درهم تي تي سي بور شاك يونيتي. دونك حنا الاول راه عندنا اللوغو دو لونتربريز، دونك راه كادو اين فوا كيقول كادو بيبليسيتير يعني بورتون لو لوغو دو لونتربريز. دونك الشرط الاول تحقق. غنمشيو نشوفوا دابا واش ما مديباسيش البلافون اللي هو شحال هو 100 درهم تي تي سي. دونك شنو غادي نديرو هنا؟ شنو عندنا المونطون ديالها اور تاكس. حنا شنو غادي نديرو؟ غادي نضربو في 1 لو طو ديال الاخر. داكشي اللي غادي نجيو نديرو هنايا في 4 كادو بوبليسيتير 67 درهم لينيتي اور تاكس. دونك باش نردوه تي تي سي المونطون تي تي سي باش نقارنوه مع البلافون اللي هو 100 درهم تي تي سي. دونك 67 درهم فوا 1.2 اللي هي 20% يعني نتاع لو طو نتاع تي في. دونك 1.2 شحال تعطيك 80,000 80.4 دراهم. دونك 80 درهم فاصل 4 راه انفيريور للبلافون. دونك حتى الشرط الزاوج راه محقق، يعني راه هذا كادو بوبليسيتير فيه اللوغو الاخر نتاع لونتربريز وما ديباسيش البلافون. مي حنا عندنا هنايا شنو عندنا عقل ليها بلي لي كادو بوبليسيتير راه واحد لا شارج اللي ما كتريكيبيريش عليها تي في. دونك تي في نون ريكيبيرابل فيها. دونك اوتوماتيكمون اي حاجه كتكون نون ريكيبيرابل تي في فيها دونك خصها تكونطابيليزا تي تي سي. الوغ كو هنا شنو رانا نكونطابيليزينها غير اور تاكس. دونك شنو واحد لا شارج اللي كان عندنا الحق ان ندخلوها وحنا ما دخلناهاش. دونك شنو كتقول لك الاخر الريكتيفيكاسيون اللي كتكون انك ديك لا شارج اللي ما دخلتهاش دونك بحال اللي كتسترجعها وكتولي تدخلها. شنو كدير؟ فوالا كتمشي تكالكولي لو مونطون ديال تي في ne dépasse pas le plafond mais cadeau publicitaire déductible en TTC. دونك حنا نورمالمون خصو يكون ديديكتيبل اون تي تي سي. دونك حنا راه واحد الحاجه البارتي ديال التي في ما راناش مدخلين، دونك بحال اللي ما استفدناش من واحد لا شارج. دونك فو ديدوير لو مونطون دو تي في. دونك داك المونطون ديال التي في بحال اللي غادي نرجعوه فين غادي نديروه في لي ديديكسيون. شنو عندنا هنايا 16750 فوا 20% اللي هو شنو 16750 هو المونطون توتال نتاع دوك لي كادو بوبليسيتير كونطابيليزي اور تاكس فوا 20% باش كيعطينا المونطون ديال التي في اللي هو 3350. فين غادي نديروه؟ ما نديروش باغمي لي ريانتيغراسيون مي نديروه باغمي لي ديديكسيون. علاش؟ لي ريانتيغراسيون علاش كنديرو فيها؟ حنا في الكونطابيليتي شنو كنديرو لي برودوي موان لي شارج. لي برودوي كيكونوا بالبليس ولي شارج كيكونوا بالموان. دونك فوالا كنديرو لي برودوي موان لي شارج باش كيخرج لنا ريزلتا كونطابل. مي هنايا فاش كنمشيو نديرو الفيسكاليتي بحال اللي
فاش كنديرو في لي ريانتيغراسيون هي واحد لا شارج نون اكسبتي. شارج نون اكسبتي نديروها في لي ريانتيغراسيون، كانت في الكونطابيليتي بالموا او في داك الطابلو نتاع لي ريانتيغراسيون لي ديديكسيون. شنو كنديروها؟ كنديرو لي ريانتيغراسيون بالبليس، يعني بحال شي حاجه كانت مانيليا وغادي نردوها لتما، ولا شي حاجه كنا ديجا نقصناها وغادي انيليوها. فوالا كنا ديجا نقصنا مثلا واحد لا شارج، تكون مثلا هنايا هاد تيفيا كانت ديجا داخله في لي شارج، يعني داخله بالموا. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ غادي نرجعوها بالبليس اللي نديروها مع لي ريانتيغراسيون اللي هما بالبليس، يعني باش تانيلا باش تولي زيرو ما كايناش. العكس ديال هادي راه حنا كان عندنا الحق اننا نديروها وما درناهاش. دونك فين غادي نديروها؟ غادي نديروها في لي ديديكسيون اللي هو في داك الطابلو ديال ريانتيغراسيون دي ديديكسيون. كانت عندنا كيكون عندنا بالفلاش موا. دونك فوالا هذه هي اللي باش نفهموها. بقات لنا لي دو ديرنيير اوبيراسيون اللي هو ريغلومون ديال ماجوراسيون دو 6700 درهم بور بايمون تارديف دي زاكونت، وقالوا لنا باللي 5 و6 راهم بايي اون اسبيس. حنا قلنا الماجوراسيون ولا شي بيناليتي ولا الاخر اي حاجه يعني اللي عندك علاقه بينك وبين الدوله كيتخلصها ما خصكش تدخلها في لي شارج. دونك دي ماجوراسيون دو بو باي بور بايمون تارديف دي زاكونت، يعني ما تعطلت عليهم في لي زاكونت باش تخلص لي زاكونت. دونك خلصت لهم واحد الماجوراسيون ديك 6700. دونك ملي كتكون بايي تارديف دي زاكونت يعني علاقه معاك مع الدوله، يعني تخلصها الدوله، دونك كتكون شارج نون اكسبتي. فوالا هذاك الشيء اللي كاين الاخر. واخا نورمالمون راه ريغلومون دي ماجوراسيون شارج نون ديديكتيبل كيلكو سوا مود دو بايمون. واخا تما راه معطينا باي اون اسبيس، يعني راه اون اسبيس، مي راه حنا بلا ما علاش غادي نمشيو عاد نقارنوها مع البلافون نتاع لي شارج اللي خصنا ما نفوتوش اون اسبيس. حنا ديجا هذه كامله نون اكسبتي، دونك بلا ما تمشي عاد تقارنها مع البلافون ولا شي حاجه. دونك شارج نون اكسبتي اللي هي 6700 شنو غادي نديرو لها؟ ريانتيغراسيون. دونك هيا كيلكو سوا مود دو بايمون، يعني راه واحد الشارج نون اكسبتي نون ديديكتيبل. دونك شنو غادي نديرو؟ ريانتيغري 6700 درهم اللي هي نتاع بايمون ريغلومون دي ماجوراسيون. بقات لنا ديرنيير اوبيراسيون اللي كاينه في هاد الاخر. صحاب لي في ساعه يكمل الفيديو ساعه طاول معنا. دونك بقات لنا اوكتروا دان دون دو 38800 à une association reconnue d'utilité publique. دونك لي دون حنا عندنا فيهم دو زيليمون. كاين لي دون اللي كتكون تعطيهم واحد لاسوسياسيون ولا واحد الفونداسيون ولا الاخر اللي كيكون عندها الحق انها تاخذ لي دون، يعني كيكون سون بلافون، يعني في هاد بحال هاد لوكا ريكوني ديتيليتي بيبليك ما كيكونش عندها واحد البلافون. وكاين لي دون اللي كتعطيهم لي زوف سوسيال ما عندناش في هاد لوكا. دونك حنا نمشيو غير مع هاد لوكا اللي عندنا هنايا. نورمالمون ملي كتكون ريكوني ديتيليتي بيبليك انها عندها الحق انها تعطيها لو دون، دونك سون بلافون. دونك نورمالمون ان هاد الاخر 38800 كامله اكسبتي غيان افير. مي شنو عندنا هنايا راه 5 و6، يعني هاد لوبيراسيون دارت اون اسبيس، يعني عطيتهم اون اسبيس. وحنا عندنا كيقول لك واحد لا شارج ما خصكش تخلص فايت اون اسبيس كثر من البلافون اللي هو 5000 درهم تي تي سي باغ جور اي باغ فورنيسور، ولا 50000 باغ موا اي باغ فورنيسور. باغ موا سافي دو تكون بليزيور اوبيراسيون. مثلا عطيت لواحد، مثلا الا كنت كتعمل فورنيسور خلصتو في واحد لا فاكتور نتاع اليوم واحد نتاع سيمانه، وهذه يجمعوا الكامل تاع الموا ما خصكش تكون فايت 50000 مع لو ميم فورنيسور. دونك حنا شنو عندنا هنا في هاد لوبيراسيون 6 دون 38800 اي ان اسوسياسيون ريكوني ديوتيليتي بيبليك autorisé d'obtenir les dons sans plafond. Donc, هذه autorisé normalement باش تاخذ les dons. Mais le règlement est en espèces. Le règlement كان en espèces. Donc, ملي كيكون en espèces خصنا نحترموا داك البلافون. Donc, ne doit pas dépasser 5000 درهم TTC. 5000 درهم راه TTC. مي حنا دابا شنو كديرها؟ تردها اور تاكس باش تقارنها مع هذيك. باش كترجعها اور تاكس يا اما يعني كتقسمها على 1.2 باش كتولي لك المونطون اور تاكس، يعني 5000 مقسوم على 1.2 غتعطيك 4166 درهم هو المونطون اور تاكس، هو الذي تقارنوا مع داك لو دون اللي عطيت لهم 38800. دونك لقينا باللي هذاك 38800 سوبيريور على البلافون اللي كان عندنا الحق اننا نعطيوه. دونك لا ديفيرونس خصنا نديرو لها ريانتيغراسيون. شحال غادي نديرو ريانتيغراسيون؟ داكشي اللي عطينا لهم اللي هو 38800 موان داك البلافون اللي ما خصناش ندوزوه واحد 4166. دونك شحال هي؟ 30634 اغي انتغري اللي هي شارج نون اكسبتي اغي انتغري. دونك فوالا شوف شحال خسرت، شحال ضيعت على راسك انك تدخل مع لي شارج. علاش؟ حيتاش بايون اون اسبيس. هي الدوله كتقول لك علاش داك البيمون دو اسبيس، حيتاش كيكون فيه الترافيك بزاف. يقول فوالا علاش ما ملي كيكون التعامل اون شيك ولا اون فيرمون ولا شي حاجه كتكون لا تراسيبيلي لي تي
دونك كيقدروا يديروا التتبع العمليات، يقدروا يعني باش ما يكونش بلونشيمون دارجون اكسيتيرا. دونك فوالا هادشي اللي كاين في داك نتاع لياس، لا بارتي ديال لياس، ولا كان عليه 6 بوين، يعني شاك اوبيراسيون عليها 1 بوين 1 بوين. دونك فوالا حنا كملنا هنايا. بقى لنا دابا شنو غادي نديرو ليكزيرسيس الزاوج اللي هو ديال تيفيا. Voilà, maintenant la société anonyme, Sogetam, fabrique un seul type de produit taxable à 20% qu'elle commercialise sur le marché national et étranger. Cette entreprise met à votre disposition les enseignements suivants. Concernant le mois de septembre, يعني نحسبوا نتاع le mois de septembre نتاع 2019. عطاونا les ventes, عطاونا les achats, شنو قالوا لنا؟ Sachant que le crédit de TVA pour le mois août 2019 est de 8200 dirhams, calculer la TVA du mois de septembre selon le régime d'encaissement, reprendre les calculs dans l'hypothèse des régimes des débits. Donc, on va نحسبوا les deux régimes, régime d'encaissement, régime de débit. ندير واحد الغابيل انه فاش كتكون شنو كيكون لا ديفيرونس اونطر هاد لي دو. في الريجيم كيكون غير في لي فونت، يعني فيه في تيفيا فاكتوري تيفيا سيغ لي زاشا ولا سيغ لي شارج ولا ريكوبيرابل، ما كتكونش تابعه لهاد لي ريجيم. كيلكو سوا الريجيم كتكون غير داكشي اللي خلصتو افيكتيفمون خلصتو هو اللي كتدخلو فيه في الاخر، اللي كتدخل التيفيا ديالو. في لي فونت تيفيا فاكتوري عندنا فيها دوز اليمون. ملي كيكون ريجيم دو زونكيسمون دونك غير داكشي اللي فريمون اونكيسي، واخا تبيع مثلا بعت انت في هذا لو موا ديال الاوت ولا موا سبتمبر وما غاديش اونكيسي داكشي، ما غادي تخلص في داكشي حتى شهر 10 ولا شهر 11 ولا. دونك كيقول لك الريجيم دو زونكيسمون حتى توصل 10 ولا 11 ولا 12 ولا اكسيتيرا فوقاش غادي يخلصوك، يعني فريمون اونكيسي عاد دخل تيفيا فاكتوري نتاعها بويسكو مازال ما اونكيسيتها دونك ما تدخلهاش. وكاين ريجيم دي ديبي. شنو هو ريجيم دي ديبي؟ لا ديفيرونس الكونترير نتاع هذه انه في تيفيا فاكتوري كيقول لك واخا مثلا انت بعت في لو موا سبتمبر وغادي تدخل 16 10 ولا 11 ولا 12 ولا، يعني واخا غادي تدخل 6 دوك لو موا مازال ما خلصت فيه دونك دخل التيفيا ديالو، يعني دخلهم مع لي تيفيا فاكتوري. هذه هي لا ديفيرونس اونتر لي دو، ما كانش شي ديفيرونس كبيره. دونك غنبداو نخدموا لي زوبيراسيون. نبداو بنتاع لي فونت باش نحسبوا تيفيا فاكتوري ومن بعد نهبطوا لي شارج. عندنا فونت encaissé en espèces à des clients marocains. Vente encaissée en espèces, donc encaissement immédiatement. شنو نشوفوا باش نبداو نشوفوا هنا باش ريجيم دو زونكيسمون. غادي نبداو بريجيم دو زونكيسمون. دونك فوالا هادي encaissé immédiatement donc à des clients marocains. يعني تيفيا فاكتوري يعني غادي خصك تدخلها امبوزابل على تيفيا. دونك شنو غادي نديرو الاخر؟ نمشيو تما فونت ا دي كليون ماروكان، نديرو هكا اليمون كالكيل او مونطون. شحال عندنا 32800 فوا شحال لو طو عندنا 20%، دونك نضربها في 20% تعطينا 6560 هي اللي غادي نديروها هنايا. نمشيو دوزيام اوبيراسيون فونت ا كريدي دو 2 موا ا دي كليون ماروكان 52500، يعني مثلا راك بعت لهم في سبتمبر ما غادي يخلصوك حتى سبتمبر اكتوبر نوفمبر، حتى نوفمبر عادي يخلصوك. دونك حنا رانا في ريجيم دو زونكيسمون كيقول لك حتى تونكيسي داكشي عاد دخل التيفيا ديالو عاد دخلوا في لي كالكول. دونك بويسكو مازال ما انكيسينا داكشي راه فونت ا كريدي ا 2 موا سيغ 2 موا، دونك ما غاديش ندخلوهم في لي تيفيا فاكتوري. دونك فوالا داكشي اللي هادي اون سانتيريس ا لونكيسمون، يعني اللي كيهمنا هو لونكيسمون زيرو هنايا. عندنا troisième اوبيراسيون فونت ا ليكسبورتاسيون ا كريدي دو 3 موا. هنايا عطاونا ا كريدي دو 3 موا، مي شنو عندنا ا ليكسبورتاسيون ملي كتبيع في ليكسبور يعني في الاترونجي ولا هادي راك كتكون اكزونيري دو لا تيفيا. علاش؟ يعني غادي تمشي فين غادي تكونسوم ديك الماتيير بريمير ولا داك المارشونديز ولا تما اللي غادي تخلص التيفيا ولا غادي يخلصوك في التيفيا فاكتوري. دونك كيكون اكزونيري ما غاديش تخلص عليك هنايا ما غاديش تدخلها في لي كالكيل. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ اكزونيري في لو تيريتوار ماروكان. دونك شحال عندنا زيرو. صافي كملنا هاد لا بارتي الاولى. نمشيو نهبطوا لي شارج. Achat de matières premières réglé par traite, accepté et avalisé, dont l'échéance est fin décembre 2019. Donc, حنا خلصنا شرينا وشنو درنا par traite accepté et avalisé، يعني غادي خلصنا بواحد لا تريت. مي فوقاش غادي يكون l'échéance تاع ديك لا تريت حتى لديسمبر. وحنا شنو قلنا في لي شارج يعني تي في ريكوبيرابل حتى ايفيكتيفمون تخلص ديك الاخر، ايفيكتيفمون تخلص هذيك لا سوم عاد يمكن لك تدخلها. دونك شنو غادي نديرو هنايا في الاخر حتى هي بحال هادي اون سانتيريس او بايمون بويسكو مازال ما خلصنا
مازال ما خرجنا دوك الفلوس، مازال ما خلصنا ديك البري نتاع المارشونديز ولا الاخر. دونك ما غاديش نكالكيليو عليها التيفيا باش ندخلها في التيفيا ريكيبيرابل. ما غاديش ريكيبيري انت التيفيا على شي حاجه اللي مازال ما خرجتها، شي حاجه اللي مازال ما خلصتها. دونك عندنا هنايا زيرو. دوزيام اوبيراسيون، عندنا فورنيتور دو بيرو ريغلي اون اسبيس. لي فورنيتور دو بيرو هي نورمالمون راه كت تيفيا ريكيبيرابل، يعني راه بيا ايميدياتمون، مي ريغلي اون اسبيس. قلنا بحال في لياس بحال الاخر، عندنا البلافون بي اون اسبيس هو 5000. ما خصكش تفوت البلافون. البلافون يعني اللي تقدر تريكيبيري عليه، تقدر تريكيبيري على 5000 تي تي سي. داكشي اللي فايت 5000 تي تي سي ما عندكش الحق تريكيبيري عليه التيفيا. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ فوالا 5600 سيبيريور او بلافون اور تاكس اللي هو 4166 plafond hors taxe. Donc on doit récupérer juste 4166 fois 20%. Donc اللي عندنا الحق ان نريكيبيريو ليها TVA هي داك البلافون اور تاكس اللي هو 4166. كيف قلت لكم كيفاش حسبناها هاد 4166 هو 5000 درهم تي تي سي اللي عندنا الحق نريكيبيريو، رديناه المونطو اور تاكس، حيتاش الفورنيتور دو بيرو حتى هي كانت بيي اون اور تاكس، يعني واحد الحاجه اللي كتريكيبيري عليها التيفيا. دونك حتى البلافون ديالها خصك تقارنو مع يعني حتى ديك المونطو اون اسبيس تقارنو مع البلافون اون اسبيس اور تاكس. دونك 4166. دونك اون دوا ريكيبيري جوست 4166 فوا 20% اللي هو 833. داكشي اللي فايت البلافون ما عندناش الحق نريكيبيريو عليه التيفيا. صافي كملنا هادي. les autres charges du mois toutes réglées au comptant par virement bancaire. يعني كل شيء par virement bancaire. عندنا salaire distribué de 78920 درهم. شنو غادي نديرو الاخر؟ السالير ما كتكونش خاضعين للتيفيا، دونك ما غاديش ندخلها تما. السالير ديستريبيي نون سومي على تيفيا. السالير ماشي بحال الاخر واحد اللي غادي تخلصها ولا واحد بحال واحد المارشونديز غادي الاخر واحد لا فالور اجوتي ولا لا تخلص على تيفيا. دونك نون سومي على تيفيا. كيكونوا لي سالير كيديستريبي لي سالير كنكونوا خاضعين ليا وداكشي. فوالا لونورير ديكسبير كونطابل. اونورير ديكسبير كونطابل ملي كدير واحد ليكسبير كونطابل دونك كتخلصوه في واحد التيفيا. شحال التيفيا ديالو؟ هي 20%. دونك فوالا اونورير ديكسبير كونطابل عندنا 9300 اللي هو المونطون ديالو فوا 20% تعطيك 100860. فوالا حنا حقينا المونطون ديالو. يعني غير تعقل غير لي طو، تعرف لي طو اللي كيكونوا عندك. لا بليبار تاع لي طو كيكونوا 20%. كاين كيكو طو اللي راني ديجا درت الفيديو نتاعهم على لي طو الاخر اللي كيكونوا لي كو ريدوي اللي هما 14% 10% 7%، هما اللي خصك تعقل عليهم. صافي من بعد كتبقى غير تكبد المونطون تضربها في الاخر، تشوف على حسب الريجيم فاش هو كيتبدل هنا في لي فونت. وشي الاخر راه عادي، غير كتقال المونطون تضربها في اور تاكس في تيفيا في لوطو كيخرج لك المونطون ديالو. فوالا عندنا الالكتريسيتي 2350 والالكتريسيتي راه لوطو ديالها هي 14%. دونك فوالا 2350 فوا 14% تعطيك 329. بقات لنا لو 950 درهم. لو طو نتاع لو نتاع التيفيا نتاعو هو 7%. دونك 950 فوا 7% تعطيك 66.5. بقات لنا ديرنيير اوبيراسيون اللي هي ريباراسيون دو بارشوك دو لا فواتور دو سيرفيس. بارشوك دو لا فواتور دو سيرفيس شحال عندنا فيها؟ 2300. وحنا شنو غادي نديرو فيها؟ عندنا فواتور دو سيرفيس ولا فواتور دو توريزم ما كيتكونش تيفيا ريكيبيرابل، يعني كتكون طابيزي تي تي سي، يعني اي شارج اللي هي لهذيك ليليمون اللي هو فريم اوتوماتيكمون كتريكيبيريش التيفيا. يعني حتى التيفيا نتاع لي شارج اللي ليه ما غاديش تريكيبيري لهم التيفيا. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ تيفيا نون ديديكتيبل باسكو بورت سير فواتور دو سيرفيس دون لا تيفيا نون ريكيبيرابل. دونك هنا عندنا زيرو. فوالا حنا كملنا كاع لي زوبيراسيون تاع الاخر. شنو بقى نديرو؟ نشوفوا شنو عطاونا هنايا. عطاونا واحد كريدي دو تيفيا. دابا باش بغينا نخرجوا تيفيا ابيي ولا تيفيا دو ولا تيفيا كريدي دو تيفيا غادي نشوفوا بقى لنا نحسبوا. ساشون كو لو كريدي دو تيفيا بور لو موا داوت 2019 اي دو 8200 درهم. دونك كاينت عندنا من الشهر اللي قبل اللي هو شهر 8 كانت عندنا واحد كريدي دو تيفيا. كريدي دو تيفيا يعني حنا كنسالو للدوله. ملي كنديرو شنو كنديرو حنا نورمالمون كنديرو تيفيا فاكتوري اللي هنايا موا تيفيا ريكيبيرابل. خرجت بالبليس يعني راه الاخر اللي داكشي اللي كتسالنا الدوله اكثر من داكشي اللي حنا كنسالوها اللي خصنا نريكيبيريوه. دونك راه تيفيا دي حنا خصنا نخلصوا الدوله. خرجت بالموا يعني حنا رانا كنسالو الدوله. وفوالا يعني في شهر 8 هذاك الشيء اللي كان وقع كانت عندنا انه واحد الاخر حنا كنسالو الدوله.
دونك شنو كنديرو هذاك اللي كنسالو الدوله اللي هي كريدي دو تي في عندنا دو روبور 8200. شنو غادي نديرو 8200 هنايا باش نجيو نحسبوا دابا صافي غادي نحسبوا واش حنا دابا في داك لو موا ديال 9 حنا في لو موا 8 كنا حنا كنسالو الدوله 8200 يعني غادي نشوفوا في لو موا 9 شنو غادي واش حنا اللي كنسالوها ولا هي اللي كتسال. دونك فونت كنديرو هادي كنجمعوا هاد لو توتال نتاع تي في فاكتوري اللي عندنا فيها غير مو 6560 هو الذي نديروه تمايا موا توتال نتاع تي في ريكوبيرابل اللي هو 833 بلس 1860 بلس 329 بلس 66.5 بلس شحال الاخر هاد كريدي دو تي في اللي رانا حنا كنسالوها للدوله. دونك هادي كنزيدو ندخلوها مع تي في ريكوبيرابل. دونك هي رانا مدخلينها هنايا 8200. دونك كنديرو هادي اونتر ديفيرونس اونتر هادي اللي هي تي في ريفاكتوري مو ها كاع هادو باش كنشوفو شحال كتخرج. كي غادي دير شحال غادي تخرج بالموا. دونك بويسكو غادي تخرج بالموا كتسمى كريدي دو تي في يعني حتى في شهر 9 انت راك باقي كتسال الدوله. دونك في لو موا 10 غادي تطلع الحساب يعني في شهر 10 طلع الحساب كامل هنايا وهنايا تجي هنا كريدي دو تي في وشنو دير فيه هذا المونطون اللي راك كتسال الدوله 4728.5 دير هنايا في كريدي دو تي في روبور يعني من جبته من شهر 9 اللي كنت كتساله الدوله. دونك فوالا هذه هي الاخر. وإلا كان العكس الا خرجت لك انا بالبليس غادي تكون تي في دو اللي غادي يكون هنايا المونطون تي في دو يعني انت راك الدوله كتسالك يعني انت خصك تخلصها. فوالا هذا هو تي في في لو ريجيم دي زونكيسمون. غادي نديرو دابا ريجيم دي ديبي. ريجيم دي ديبي قلنا حاجه اللي كتبدل هو لي تي في فاكتوري لي تي في سيغ لي فونت سيغ لي برودوي. دونك شنو غادي نبدلو غير هاد التي في سيغ لي فونت. هادي فونت انكيسي اون اسبيس ا دي كليون ماروكان دونك ما غادي تبدل فيها والو حيت راه ديجا كانت بي ايميدياتمون يعني انكيسي ايميدياتمون. دونك داكشي اللي غنجيبو نديروها بحال في الاول هي عندنا 32800 ف 20% تعطيك 6560. عندنا دوزيام اوبيراسيون فونت ا كريدي دو 2 موا ا دي كليون ماروكان. قلنا في لو ريجيم دي ديبي ما كنهتموش بلو بايمون واش اونكيسي داكشي ولا لا ما كنهتموش به. ليسونسيال ان ندير ديك لوبيراسيون بويس اون فوا دير لوبيراسيون تاع الفونت ولا نتاع شي الاخر دونك خصك تكونطابيليزيها وخصك تدخلها في تدخل لي تي في فاكتوري نتاعها في لي كالكول. دونك داكشي اللي درنا هنايا هي فونت ا كريدي كليون ماروكان 52500 ف 20% تعطيك 10500. فوالا حنا خرجنا للاخر. فونت ا ليكسبور اللي هي تخوازيام اوبيراسيون ما كيتبدل فيها والو حيت هي اكزونيري ديجا ما عندها حتى شي علاقه بريجيم دو زونكيسمون ولا ريجيم دي ديبي. صافي كملنا لي فونت اللي هنايا. شنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا هادو لي زاشا و لي زوتر شارج دي موا نفس الديمارش ما تبدل فيهم حتى شي حاجه هادو حيتاش قلنا هادو لا علاقه لهم بلي ريجيم دي ديبي ولا ريجيم دي زونكيسمون نفس داكشي اللي درناها هي جينا نشوفوا هنايا كان 833 فوالا حتى في الطابلو الاول كان 833 فهادي ليكسبير كونطابل كانت 1860 فوالا 1860 يعني نفس لي زاليمون. دونك دابا شنو غادي نزيدو كريدي دو تي في اللي جبناها من الشهر اللي فات اللي هي نتاع شهر 8 8200 فوالا من جبناها فوالا ها هي عندنا هنايا نتاع لو موا اوت 8200 صافي. وغادي نحسبوا واش تي في دي ولا تي في كريدي دو تي في واش حنا اللي كنسالو للدوله ولا هي اللي كتسالنا. دونك شنو غادي نديرو غادي نجمعوا لي تي في فاكتوري اللي هي 6560 بلس 10500 فوالا نجمعوا هاد الزوج نقصوا منهم كاملين هادو اللي عندنا هنايا 833 بلس 1860 بلس 329 بلس 66.5 اللي هي بلس 8200 كاملين تي في ريكوبيرابل بلس كريدي دو تي في نتاع لو موا اوت. دونك غادي نديرو لا ريفيرونس اونتر لي دو شنو غتخرج لنا 5771.5 وغادي تخرج لنا بالبليس ماشي بحال الريجيم دي زونكيسمون اللي خرجت لنا بالموا. دونك ملي خرجت لنا بالبليس شنو كتسمى تي في دو يعني الدوله راه تسالك. في هاد لوكا الاولى كنا حنا اللي كنسالو الدوله يعني كريدي دو تي في الدوله ما غاديش تعطيك الاخر كاين واحد ليكا اللي كتعطيك في اللي كترجع لك الفلوس مي في هذه كتقول لك مثلا دير لها لو روبور يعني دخلها في لي كالكين تاع الشهر الجاي بحال هذه كنا دخلناها في شهر 8 اللي كانت عندنا في شهر 8 دخلناها في لي كالكين تاع شهر 9 اكسيتيرا وانت غادي. دونك فوالا هادشي اللي عندنا في هذا ليكزامان كاملين لي زالمون شفنا لا بارتي نتاع الياس ولا بارتي نتاع التيفيا. صافي نشوفوا فيديو جاي ان شاء الله ولا ما بقاش فيديو جاي ان شاء الله في هذا الياس. دونك السلام عليكم الله يوفق في لي زيكزامان راه بقينا باقي قال لك في شهر 3 ولا الله يوفق ان شاء الله وراكم تما.